mal à te réveiller. Voici ce que t'as raté ce matin entre 7h et 9h. صباح كنهضروا على واحد الناس اللي كتلاقاو معاهم سيغتينمون كل نهار كتلاقاو معاهم في حياتكم الشخصيه في حياتكم العمليه جو سي با واش عندكم شي اصدقاء ولا نتوما نيت نتوما من الناس اللي واش نتوما ولا الناس اللي كتعرفوا الناس اللي عاجبهم راسهم دي فوا كاين اللي تلقى ديجا غير في من غير لاميتي كتلقى دي فوا دي كوبل كتلقى واحد فيهم بجوج كتلقى عاجبو راسو بزاف جو سي با كومون فو جيري هاد القضيه هادي ليلى كاين باسكو انت اصلا تو ايغوسنتريك وكتعجبك راسك بزاف. Je suis égocentrique, je suis égoïste et fière de l'être. علاش؟ حيت انا زوينه حيت انا ظريفه حيت انا جو سوي انتيليجنت وحيت انا فوالا بلان دو تروك فدوا دو ستاندار جو بونس كهضرتي لي عليها ما خلات لي ما نقول فهمتي احنا حجر فهمتي احنا غير الحجر. فدوا دو ستاندار واش كتلاقاي من الناس انت اللي تيكونوا عاجبهم راسهم بزاف؟ كنتلاقى بهم كل نهار انا الاولى بعدا بحال شنو كاش كتبغي تضربيهم شنو لا ما تنبغيش نضربهم ولكن عطيني دي زيكزامبل ديال الناس بحال شنو كيديروا باش تقول هذا عجبو راسو بزاف. باغ اكزومبل تيبدا يعيق عليك تيبدا يقول لك عرفتي هادي انا شنو درت بها عرفتي شنو درت ما عرفتي انا شكون عرفتي شكون انا الدنيا راه ما مخلطاش وفاش كتجي تبدا تحفر ليه في الجذور ديالو شويه كتلقى فهمتي قل منك. داكور ليلى كيم جو لي في ايير عرفتي شكون انا مع البوليسي هذه لا فرازي كتخرج ديما بزاف عرفتي ما كدويسي عرفتي نجبد الوراء ولا خلصت كوميم. سي فري كو كتلاقى دي فوا انا بعدا كتلاقى بدي جون اللي تيجيب لهم راسهم هما اللي عارفين كل شيء هما اللي عندهم الحق هما اللي تعرفوا فهمتي ماشي كيعرفوا ماشي tu peux même pas négocier avec eux واخا تقدر تقول ليه لا كيقول لك لا سيدي انا منين انا عارف انا عارف وما تحيدهاش لي انا عارف بيان سور فوالا بيان سور هادي ولا كيم با وي ما كلشي عارف ماشي غير انا. D'accord, vous dites كل شيء حاجه. Non oui, c'était pour rebondir sur l'histoire du policier. Hier, je me suis fait arrêter devant un café très très connu, boulevard d'Enfants. Devant. Exactement. Et le policier faillite, il m'a déjà attrapé chez moi. وخلاني نمشي. هذاك السيد عنده موتور. Oui. D'ailleurs, je leur fais un très très grand big up parce qu'ils nous écoutent tous les matins. Il paraît qu'on les fait rire et tout ça. Ils apprécient beaucoup l'émission, mais malgré tout, j'ai quand même payé. Ils voulaient pas me laisser partir. Je pense que هو نيت اللي شدني انا تما دي واحد شي 10 jours. Ah peut-être possible. Ouais. مخنزر فوالا هما هذه ضحكتهم بحال هكاك ماشي مخنزرين ما كيضحكوا بحال هكاك. ضحكتهم à l'envers. C'est ce qu'il a essayé de m'expliquer l'autre motard. لا داك هو البو غوس ديال لكن شنو المخالفه اللي درتي؟ تليفون داكور انا ديال دوبل مخالفه دوبل غوشار اللي ما كنتيش داير الصمته عنده الحق غير هو المشكل انا منين وقفت في الفو روج واحد شدني وانا واقف في الفو روج حيت الصمته كنت باغي لا شي با كريديبل نو انا قلت لك ليه انا وقفت في روج حيت الصمته باش هذا وقال لي اش ما داير الصمته انا ما كنتحزمش اسمعني انا قطعت العراسات شحال والثانيه كنت هاز التليفون وكيما كنهضرش به كان في يدي بغيت غير نشوف خرج عليا فيسبوك بغيت نشوف شكون اللي صيفط في واتساب بغيت نشوف شكون اللي صيفط ميساج دونك ديكو قال لي شوف عرفتي داز دار فيه واحد الشوفه قال لي اجي لهنا عرفتي ملي تيقول لك اجي لهنا اش كيدير كيوقف السيركيلاسيون كامله زعما لا تهرب ليه تيوقف كل شيء تقول اجي على اليمين الوغ انا كنت على اليسار الطوموبيل تكون من اليمين وهو ديك الساعه في هذاك لو مومون دو غلوار كتحس انت واعر لان كلشي يوقف وانت كدوز هذاك بعدا ما تمشيش على والو ما تفطرش على بصله المهم كتحس براسك واعر في هذيك الوقيته اي ابخي Bon, finalement, il y avait une promo. Il y a des téléphones, il y a des sympa. Donc les voilà, il y a un show, il a. ويقول لي شوف انا راه بوليسي خلاص يا خلاص نخلص انا ما كاين عندي فلوس خلاص دير شي معلاش بشي فردي خلص صافي خلص كنحكي معايا كنسمع لكم صباح بدا انت exactement non et en fin de compte à chaque fois tout le monde était en train de regarder en face donc au moment de signer l'amende il me fait souris كلشي كيتفرج. جديده معنا الحسن صباح الخير. صباح الخير سليمان صباح الخير ليلى صباح الخير فدوى صباح الخير. طيب الو الحسن اش بالك في الناس اللي كيكون عاجبهم راسهم بزاف؟ خويا انا عجبني راسي واحد النهار غير نهار واحد
نهار واحد وقفني قصد الرادار على السرعه. وقفت عند البوليسي عطيته اوراق قال لي راه كاين السرعه كاين تخلص خطيه. قلت له ماشي مشكل. المهم شد الوريقات خلاني مشى كيهضر مع شي وحدين اخرين في شي طون بلا سونتر. ونزل لي قلت له ديال الله يخليك رانا زربان. قال لي زربان قال لي غادي تخلص نص خطيه. اللهم نص خطيه ولا خطيه. انا عاجبني راسك كثير خلص خطيه. صافي قايل لي خطيه 400 درهم خلصتها ومشيت. هو دابا بغا يقول لك زعما شنو كنديروا. لا ملك لي انا سربينا راه شنو غدير مع السربيه صحابي بغيت نيغوسي معاه. داكور قال لي اللهم تخلص نص خطيه ولا خطيه. قلت له اللهم خطيه. وعجبك راسك في هذيك الوقيته. عجبني راسك الساعه. حسيتي براسك بطل. مزيان خاص كلشي يكون خلص خطيه كامله. خاص كلشي يكون بحالك ويخلص خطيات. الو السلام عليكم. سي بدر لاباس؟ دائما صباح النور. كلشي مزيان. صباحك مبروك. صحتي بخير؟ وانت فطرتي؟ الحمد لله بخير الحمد لله. باش فطرتي يا بدر؟ باش فطرتي؟ نعم اخويا. باش فطرتي هذا الصباح؟ هذا الصباح وي سمنات واتاي. فطور المسكين. فطور المسكين هذا. متاكد مسكين اخويا راه ما لقاش باش يفطر مسكين. انت راه اتاي ومسمنات شويه العسيله. شنو بغيت؟ هذا راه ماشي فطور. هذا راه فطور. هذا هو الفطور. غوايه هذا. 2 دراهم فطور مخير كاع. سيدي بالصحه والراحه. يعطيك الصحه اخويا عماد. بدر الحمد لله. بدر قول لي الناس اللي عاجبهم راسهم شو رايك في هذوك الناس اللي تيكون هو انت اخويا عماد يتكبر بزاف وعاجبو راسو؟ هو انت. انا بطبيعه الحال هذا الشيء راك انت عارف. لا كاع اخويا. اييه زيد وشي واحد اخر. بغيت بهذه المناسبه البارح راني واحد السيده كان عاجبها راسها وكنت مقلق والشمس ضربه لي في راسي وصلت عليها شويه داكشي علاش. وملي سمعت هاد دايرين هذا الموضوع هذا الصباح بغيت منها المعذره. شكون هاد السيده هادي؟ واحد السيده خدامه في واحد لاجونس بونكير. داكور. شنو تنفختي عليها؟ تنفختي عليها شي شويه؟ هو ماشي غير نشط عليها البارح مع الحراره كانت البارح شويه حرون. وهي عاجبها راسها جالسه على واحد الكرسي وغاديه بوجهيه وقلقاتني. داكور. وانت شنو غوتي عليها ولا درتي فيها ولا شنو؟ وضروري يا خويا كان عندي واحد الموعد والحال مشى شي 23 دقيقه هذيك وهي مازال غادا جايه سربينا واحد الساعه قالت لي اخويا انا ما عجبكش بدل لاجونس كاع. ما عندكش الحق تقول لك هاد الهضره هادي. شنو تقول لها؟ ما عندكش الحق تقول لك هاد الهضره هادي. واش غدير؟ كاين شي وحدين يكون عاجبهم راسهم بزاف. اتفق معك. شكرا بدر. شكرا. ميرسي بوكو. 55 دقيقة. ليلى كيم. C'est vrai que les banquiers عجبهم راسهم parce qu'ils se disent ils contrôlent ton argent. Ils ont l'impression de contrôler l'argent de tout le monde. نفهموا لو برانسيب ديال البنكة. نفهموا البنكة اللي عندك فلوس تيكونوا صحابك. إلا ما عندك فلوس ما تيبقاوش صحابك. Et c'est pas bien. C'est pas bien, c'est pas gentil pour ceux qui vendent. Je sais. Non mais c'est vrai. ملي كتدخل لا بنك فازوم إلا كان عندك تبارك الله الله يزيد الخير. تيدخلك المدير عنده بيان سور عادي. تدخل تيجي تشرب شي اتاي سي فنان. سي شكون تشرب شي كاس الليمون شي ماكارون. شي ماكارون. اما الا ما عندكش فلوس السي بدر اللي كتسمعني الا ما كانش الرزق كتسمع ولا ما عرفتش بحال بدل لاجونس كنربحوا معاك كاع. رشيد من جديد. صباح الخير. كيف عماد لاباس عليك؟ الحمد لله لاباس. وبخير ولا باس. والله حفظك ودار سي عماد. الله حفظك والله حفظك الله حفظك الله حفظك. الله يحفظك انت السي رشيد. والله دارك فيك. هو كي دايره ليلى لاباس عليك؟ Très bien, merci. بخير لاباس. الحمد لله. ولكن يسلموا عليكم ولاد الجديده. سلم على الناس الجديده بزاف. اييه والله العظيم راك يسلموا عليكم بزاف شدايفهم وكاع الناس اللي شادا فيه. شكرا. انا قول لي رشيد الناس اللي عجبهم راسهم واش تقدر انت تتعامل معاهم ولا لا؟ الناس اللي عجبوا براسهم. هذا السؤال. وعماد انا كنسمع ليك يا رشيد. الناس يا خويا اللي عجبوا راسهم عندهم كل شيء. عنده الطوموبيل عنده الدار خدمه مرسمه كتخلص على الاولاد كونجي المسائل ديالو كل شيء ناضي. زيد كمل. وما حرمتش الله. زيد
هو ملاقي مع هذا مخاصم مع هذا، هو مضارب مع هذا، هو مداعي في المحكمه مع هذا، وجيب تبريه ثاني للدار، مشارك مع المقدم، هو مقدم مشارك مع مواطن. والنقطه الثانيه كيديروا سخونيه الراس ديال اللي ما عجبوش راسو كيخرجوا للطريق. الله تعالى ثاني حط طريق ما غنقولهاش يبقاو المستمعين يقول لك رشيد شدايف فهيم يبقى عزيز علينا بشدايف فهيم. والتحيه لك عماد وليلى وشدايف فهيم وحسين وعبد الله صفر كلام وكريم حضري وكل سنة رشيد شدايف فهيم وعماد شدايف فهيم وليلى وكل العالم يسمع لنا شدايف فهيم. رشيد رشيد وي كاين سخونة الراس ديال الانسان اللي يكون مجوج مراه مزيانه غاديه مزيانه هو صقع صقع ديال الحبس ديال 20 عام ديال الحبس. ما خرج مع الطريق زيد كمل. دابا خرج شي على السطر زيد. وكيسخون عليه الراس كيبان ليه كيقول لك كاين بنات هذه نتزوج مرة اخرى كاع واخا تكون والدنا كاع. وي رشيد تفضل كنسمعوا ليك رشيد كمل. 16 سنه يقول لك نتزوج مرة اخرى وغيكون الدري ولدي هذا 16 سنه ولدو مع المراه الاولى ودوله طلق هانيه ولكن ما فيهاش هانيه راه اش كنت دايره محمد وتبالي شويه وترى راك خاصك الخط بزاف. كمل. عاود ثاني كي صحاب اللي كيديروا الخصومات في الشركات يدخل عليه مراتهم كيقول لك تعال المغرب نبيع الشركه ديالي ونمشي للبلاصه اللي برا ولا فرنسا ولا امريكان ولا شي بلاصه الانجليز ولا ندير الشركه ديالي تما. وعاود ثاني كاينه الخطه ديال الحد الشفاره يسافروا المغرب وكيحضروا على المغرب وكيضيعونا خويا بزاف اخويا وعينات. زيد. عاود ثاني خاصي نشدوا الخط ديال الطريق نيشان باش المغرب يتم غادي مزيان وكلشي غادي مزيان رشيد. وي عماد بوكو بوكو حرام. شو الرباط معنا أمينة. صباح الخير. صباح الخير سيدي حميد. عماد لاباس عليك؟ لاباس عليك سيدي أمين. لاباس صحيح لاباس الحمد لله الله يبارك فيك. هذاك سي مانك دو سوبيريوريتي تكون لونفونس ديالو معقد لونفونس ديالو من الصغر تيكون عنده ان كومبلكس. ان كومبلكس الوغ ملي كيدير عليه شي شويه ديال الغبره ما تيقدو حال. بحالاش عاود شرح لي مزيان. يكون سامبليسيتي الانسان يكون متواضع يكون غادي بحال الناس بحالو بحال الناس زاد عليه ريال ولا نقص عليه بحال هو من غير الفلوس حيت كاين اللي تيكون ما عندوش فلوس وتيكون متكبر بزاف ولا مريض هذاك معقد ياك تيكون عنده ان بروبليم ان كومبلكس دو سي دو لونفونس ليدوكاسيون ديالو لونفونس ديالو كيعيش لونفونس ديالو كيبقى فيها تيكون ما يتحكش بزاف في التيران. هذاك هو العقاد حيت سي فري كو كتلقى شي اونفون اللي تيكون دارهم دايرين ليه واحد لا بروتيكسيون ما تيخليوش يتعامل مع الجو الخارجي حتى كيكبر في هذاك تيكون غيبقى غير وحداني وعجبو راسو. لا سي لونفون سي ليدوكاسيون كيكون عنده عايش في واحد البيئه ماشي هي اللي ما كانتش عاجباه في الصغر كتبقى خدام عليه حتى يكبر هو غادي هكاك. En même temps, كنت عايش مطلق مع والديك مطلق مزيان وغادي مزيان كتبقى ديما مطلق. En même temps, s'il est beau, s'il est riche, s'il est jeune, s'il est en pleine forme. Ça ne veut rien dire, tel qu'il soit. كيما بغى يكون ريش ما زوينش ما خايبش خصو يكون متواضع. دابا كتلقى غادي في ما تتسواش تبصله ما تشوف فيها حتى شي حاجه وهي كتعوج بوحدها اللي سال كيف كاينه جو سي با كيف كاينه انا غيان وهي بوحدها حتى غير في سال داتونت ميم با ان بونجور السلام عليكم ما كايناش واش بغيتي طيري لا دوزو تخنزر فيك دير فيك شي تخنزيره ما كايناش. انا كنخنزر alors tout de suite غادي نمشيو لمدينه الرباط معنا سعاده الوزير السيد نبيل عبد الله اللي قبل يدير لنا واحد لوغوسكوب هذا الصباح هذا كنشكروه بزاف على لا ديسپونيبيليتي ديالو. سعاده الوزير صباح الخير. السلام عليكم معكم معالي الوزير
غادي نقدم لكم لوغوسكوب. فبيليي بالنسبه للبيليي ما تديرش خاطرك بزاف هذا النهار هذا غادي يوقعوا لك بزاف ديال لي ميرد، ولكني من الافضل انك تخلي دمك بارد سي الوزير وما تديها حتى شي واحد حتى يدوز النهار باذن الله على سلام. وداك الساعات غدا غادي يكون ربما افضل. لبلورة الاشياء يجب عليك ان تضع دمك في الثلاجه وشكرا. اما بالنسبه للطغو فكما تعلمون هاد الأمسية غادي تكون عندك يعني جارية كبيرة في إسبانيا وبالخصوص في مدينة مدريد، حيث سيكون مباراة يجب عليك أيضا أن تتسلح بكل ما في وجدك من ضرور ومن استيراد ومن بلورات الاستشقاء من الأشياء. بالنسبة للجيمو ما غاديش نطولوا، فاللي عطيتيه لراسك عطيه لخوك وخرج من باب واسع. كانسير ضروري على انك تمضي الضفيره ديالك باش ملي تبغي تشد في شي واحد تشد فيه مزيان وما يوقعلكش مساكين ديال الزليق. اليوم خصك تعرف بانه اليوم راه عندك الحفله، لانه جميع الحيوانات ديال الغابه غادي يكونوا معك اليوم، وبالخصوص هذوك كلهم اللي كتحقر عليهم ف دير مع راسك ما بغيتي، لانه غدا راه ما غاديش يكونوا باش تحقر عليهم. الوغ ما فيرج خصك تعرف بانك او لا انك بما انه سي ان سين اللي يمكن له يكون في الرجل حتى في المراه. غادي نحاول نقول لك لوغوسكوب ديالك، لانني شي شويه حشمان وفي نفس الوقت شي شويه ما عرفت ما نقول، لهذا حافظ على الصحه ديالك وان شاء الله نلقى لك شي حاجه المره الجايه نحاولوا نبلوروها. فبالنسبه لي بالانس كيف كنقول لك دائما، واللي يكون الاشياء متوازيه ولكي لا يقع الغش حاول يكون التفصيل ديال اليمين قد التفصيل ديال اليسار باش ما يوقع حتى شي مشاكل في العبار. بالنسبه للسكوربيون من الضروري على انك بما اننا في ايام البرد وايام الشتاء باش ما تخرج السم ديالك، لانه كنعرفوا بانه لسانك شي شويه قبيح وبعض المرات كيتنقروا الناس اللي هما معك في الاطار ديالك، وحاول ترطب شي شويه مع الناس. ف بالنسبه للساجيتير il s'agit de quelque chose qui est دائما sur la terre، وبلا بيك راه حتى شي حاجه لا السلوكه ديال الضوء يكونوا، لانه بلا بيك نتايا ايها ساجيتير لا ماس ما تكونش، واذا غيوقعوا دائما لي كور سيركوي. فلهذا كنطلبوا منك باش تكون دائما حاضر معنا هنا جويا بريا ام بحريا. كابريكورن حضر راسك مزيان في هذا النهار هذا. شحال من واحد غادي يبغي يتقرب ليك باش ياخذ منك معلومات، ولكن هذه المعلومات هادو اللي انت عندك بالضروري خصك تحافظ عليهم، لانه الا خداهم الاخرين غادي يستعملوهم وغادي تدخل انت في مشكل كبير. اما بالنسبه للفيرسو، الفيرسو المشكل ديالك عويص جدا، لان اول حاجه اللي خصك دير هو انه تراقب واش السطل ديالك ما متقوبش، عاد تعمرو بالماء باش تلقاه ما تخوي، لانه الا كان متقوب راك غادي تلقاه خاوي وما غادي تلقاه اذا ما تخوي على الناس. واخيرا بالنسبه للبواسون او بما نسميه باللغه العربيه الحوته، ما تخافش على راسك، لانه بالنسبه للبحر وتبارك الله الوجود ديالك راك غادي تكون في وسط مدينه الدار البيضاء بحال شي حوته في وسط الماء، اذا فوفير بارتو. شكرا عماد، كنتم مع لوغوسكوب مع معالي الوزير، والى اللقاء. شكرا معالي الوزير، كنشكروا بزاف على الديسپونيبيليتي ديالك وعلى السخريه ديالك. باقي معكم l'émission continue. imadflaradio.com ولا لا باج فيسبوك ديال شادا اف ام. Rendez-vous demain matin à 7h sur Shada FM.